خلدنا للنوم في عالم واستيقظنا في عالم آخر. عالم ديزني لا سحر فيه، وفرنسا لم تعد رومانسية. نيويورك لم تقوى على النهوض، وسور الصين لم يعد حصنا منيعا. أما مكة المكرمة فهي خالية. الأحضان والقبلات أصبحت أسلحة. ابتعادنا عن العائلة والأصدقاء أصبح تعبيرا عن الحب. وأدركنا فجأة أن لا قيمة للقوة والجمال والمال، لأنها لم تمنحنا ما نصارع من أجله، الهواء. لكن الحياة مستمرة من حولنا، لا زالت تدور، ولكنها وضعت البشر في أقفاص. رسالة من الحياة إلى البشر، مضمونها أننا لسنا محور الكون. الهواء والأرض والماء والسماء بخير من دوننا. وعندما نعود لحياتنا كما كانت، فلنتذكر أننا ضيوف على هذه الأرض ولسنا بأسيادها.